الكبير الإخبارية المستقلة، مرحبا بكم. أصدر حزب الحركة الشعبية بالقصر الكبير بيانا انتقد فيه بشدة أداء المجلس البلدي. رئيس المجلس البلدي السيد سعيد خيرون يكذب ما تضمنه البيان. وفي إطار انفتاحها على كافة الأطراف السياسية بالمدينة بوابة القصر الكبير الإخبارية المستقلة، تستضيف اليوم السيد أحمد بكور المنسق الإقليمي لحزب الحركة الشعبية بالقصر الكبير ورئيس غرفة الصناعة التقليدية بولاية تطوان لمناقشة موضوع البيان الأخير وبعض النقاط المتعلقة بالصناعة التقليدية بالمدينة. من جهة أخرى تؤكد بوابة القصر أنفو أنها لم ولن تتردد في نشر كافة وجهات النظر على اختلاف توجهاتها، تنشرها باستقلالية وأمانة بعيدا عن أي مزايدات. كما تخبر كافة الفاعلين أنها رهن إشاراتهم من أجل تقريب وجهات نظرهم إلى المواطن، إذ يمكنهم التواصل معنا على البريد الإلكتروني الخاص بالبوابة وعلى صفحة الفيسبوك وتويتر المعروضين أسفل الشريط. سي أحمد، مرحبا بك معنا. شكرا لكم وشكرا لكم على الاهتمام. أول سؤال كيتعلق بالسيد أحمد بكور. السيد أحمد بكور وجه سياسي مألوف عرف عنه التعاطي السياسي على وجهتين: العمل الجماعي والغرف المهنية. إلا أن بعض المتتبعين يعيبون عليكم تغيير المحطات الحزبية: الاتحاد الاشتراكي، الاتحاد الديمقراطي، حزب الاستقلال والحركة الشعبية. الانتقال ديالي أو التنقل ديالي داخل بعض الهيئات السياسية فهذا تيرجع لبعض المشاكل اللي هي طفيفة اللي هي كانت توقع لنا، وقعت لي مع الاتحاد الاشتراكي. فأنا مشيت فحالي، ولكن جاء الحزب ديال الاتحاد الديمقراطي اللي كان استقطبني واللي اشتغلنا، ولكن مع كامل الأسف على أن الحزب كان دخل في إطار ديال الاندماج آنذاك مع الحركة الشعبية، وما توفقش الحزب في هذاك الاندماج وجعل الحزب يتفسخ. فأنا في هذاك الوقت كنت رشحت لغرفة الصناعة التقليدية وطلعت بلا رئاسة بلا لون، إلا أنه حزب الاستقلال في تطوان عندي بعض الإخوان معايا في المؤسسة ديال الغرفة، إلا أنهم طلبوا مني باش نجلس مع حزب الاستقلال، جلست معاهم. وكانت كانت في ذاك الوقت كانت انتخابات البرلمانية، وشرفوني وعملوني وصيف اللائحة ديال حزب الاستقلال، ومشيت في حزب الاستقلال، بقيت مرشح في حزب الاستقلال. إلا أنه للأسف الشديد الوقت اللي جيت للقصر الكبير باش نترشح في المدينة ديالي، لأن في البرلمان يمكن نترشح أي مدينة، ولكن بالنسبة للجامعات المحلية أو نترشح في المدينة اللي تنقيم فيها، لقيت بعض المشاكل تجاوزناها ومشينا للبلدية. إلا أنه بعض الإخوان ما كانش واحد الالتزام معنا داخل المعارضة. فأنا كان عندي موقف ومشيت في حالة من حزب الاستقلال، وجاو الإخوان ديال الحركة الشعبية اللي هما كانوا في ذاك الوقت تنسيق مع الاتحاد الديمقراطي، وطلبوا مني على أنني باش نتكلف بالجهة ديال الشمال، ولا أنني فعلا أنا مكلف بالجهة ديال الشمال، تنشتغل في الجهة ديال الشمال كاملة، تنهيكل الحزب في الجهة ديال الشمال كاملة. هذا هو اللي كاين. غير اللي ما تشجعش عليا في أي هيئة من الهيئات على أنني خنت شي واحد، ولا أنني كانت شي تصرفات ديالي داخل الحزب، إلا كانت مشاكل اللي هي طفيفة من بعض الإخوان. فأنا مشيت في حالتي. دابا أنا في الحركة الشعبية وفرحان بالحركة الشعبية. دابا أنت حاليا المنسق الإقليمي ديال الحزب الحركة الشعبية، المسؤول عن التنسيق داخل الجهة كاملة، الجهة ديال تطوان طنجة. لأن الحركة الشعبية في القانون الأساسي ما عندهمش المنسق الجهوي، عندهم الكاتب الجهوي. حنا باقي الآن تنهيكلو، باقي ما عندناش الكاتب الجهوي، إن أنا اللي مكلف بالتنسيق في هذه الجهة. هناك جوج الأسئلة كيدوروا، يعني بهذا المصطلح هذا كيدور. أولا، واش كاين شي تجنج ديال العلاقة ديالك مع الحاج السيمون البرلماني عن الحركة الشعبية؟ من طبيعة الحال ما عمر شي واحد تيصنع شي حاجة وتيهرسها. هذه شائعات، وهذا كلام ما كاينش منه.
على ان الحاج سيمو هو برلماني ديال الحزب، وانا احترم الحاج سيمو والحاج سيمو كذلك يحترمني. موضوع ثاني هو ابرام الصفقه بين الحاج سيمو والسي احمد بكور فيما صفقه انتخابيه، بمعنى الحاج بمعنى السي احمد بكور غادي يوقف مع السيمو في الانتخابات البرلمانيه، بالمقابل السيمو غادي ينزل بالثقل ديالو كامل من اجل الدفع بحمد بكور للمجلس البلدي. انا اللي غادي ناكد لكم ونأكد للساكنه ديال المدينه على انني ما عندي حتى شي طموح باش نكون لا رئيس المجلس البلدي ولا رئيس الجهه ولا اللي كاين هو الغيره ديالي على هذه المدينه، لان حنا كنا دائما انا والحاج سيمو تنفترقوا دائما في الانتخابات مشاكل ما بين الحاج سيمو وما بين بكور، الا انه جهات اخرى تستفيد من هذه المشاكل او من هذه الاشكاليه اللي بيناتنا. ولكن الان انا اليوم تنقلب على ناس اللي يكونوا ولاد المدينه ديال القصر الكبير، وهاد الناس اللي يكونوا عندهم واحد التكوين سياسي وعندهم واحد الاخلاق عاليه اللي يمكن يكونوا في اللائحه ديال البلديه. وما كاينش الاشكال ديال حمد بكور يكون الاول، وما كاينش الاشكال ديال حمد بكور يكون 35، وما كاينش اشكال على ان حمد بكور ما يكونش. وهذا هاد الاشاعات هي اشاعات مغرضه من طرف بعض الخصوم السياسيين. كتقصد شكون من الخصوم السياسيين؟ ولا ما تيمكنليش نقصد الخصوم السياسيين بزاف. السي احمد بكور رجعوا للمساله ديال البيان اللي صدرتوه، كيفاش كتقيموا تدبير الشأن المحلي خصوصا بعد ما اصدرتم البيان؟ كيبقى السؤال عام وغادي نخليك انك من طبيعه الحال على ان الصدور ديال البيان هو جاء نتيجه ديال التتبع ديال حزب الحركه الشعبيه داخل المدينه والاقتناع ديال المكتب المحلي وديال المناضلين ديال الحزب على النقاط اللي صدرت في البيان على انها هي موجوده. ثانيا على ان هذا البيان مصدر حتى قمنا بواحد العدد ديال الاتصالات مع المسؤولين عن المجلس البلدي بما فيها السيد رئيس المجلس البلدي، ونبهناهم ما من مره على ان مشكل ديال النفق، مشكل ديال حي السلام ديال المرينه، لانه مؤخرا الامطار الاخيره من بعد الصفقه اللي كانت تعطات للمقاول ديال البافي، هذاك المقاول وقع له اشكال من الاشكالات مع البلديه، فالمقاول مشى في حالته فبقات الارض محفره. كذلك بعد الودان ما ترطوش ديال المنازل ما ترطوش مع الواد الكبير، وهذا خلق واحد من البلاء داخل السكان ديال حي السلام. اتصلوا بي عده مرات، اتصلت بالسيد رئيس المجلس البلدي، اتصلت بالنائب ديال رئيس السي حسن ايد الحاج، ووعدوني على انه غيعطون نديروا غير واحد الحل توقيعي ريثما تعطى الصفقه لشي مقاول اخر. اكثر من هذا اتصلت بالسلطات المحليه بالعمله، واتصلت بالسيد الباشا، ومشى السيد الباشا رئيس الدائره تاع المكان وعينوا هذه المشاكل اللي كاينه في هذاك الحي، الا انه المواطنين كانوا غادي يعملوا تظاهر. انا طلبت من المواطنين على انهم ما يعملوا والو، وتجنبت من جيبي وجبت ستراكس وغلقت مع الحفاري، ولكن هذاك الشتا اللي طاحت يعني غيست كل شيء وما كانت حتى شي نتيجه. اكثر من هذا قال واحد المواطن من نفس الحي، قال على انهم نتوما صوتوا على السيمو بكور، سيو على السيمو بكور يصلحوكم. ثانيا بالنسبه للنفق، حنا نبهنا في النفق على ان النفق ما فيش الحراسه، على ان النفق فيه اشكال ما فيش تهويه، على ان النفق ما تيتنظفش، النفق ما فيش الحراسه. وهذا التدخل بالنسبه للنفق هذا ما نقولش تنبيه، ما نقولش غير المجلس البلدي، نقول لجميع الهيئات السياسيه ولا السلطات المحليه خصو يتشاف حل هذاك النفق، لانه خلق مشكل للساكنه. حتى الكهرباء راه تيضرب فيه حتى الضوء. هذا بالنسبه للنفق. جا في البيان ديالكم سي بكور واحد الجمله اللي تعودنا اننا نسمعوها فقط في سوريا، العقاب الجماعي. الشمعنا كاين بان
حزب الحركه الشعبيه وقصر كبير يدين سياسه الاقصاء والانتقائيه والعقاب الجماعي لاحياء معينه لحسابات انتخابويه. اذا انا واش ما كتشوفش مبالغه انت؟ اذا انا شفت لك قلت لك كاين مواطن اللي جا وقال لي على انكم نتوما الحزب الحاكم في البلديه قال لنا على انكم نتوما صوتوا على احمد بكور سيمو عندهم ما يصلحوا لكم، اذا تنعتبروا هذا عقاب جماعي. ولكن ما يمكنش تنقل الجمله ديال المواطن غادي تديرها ببيان. لا، لانه هو الاحياء تشهد على هذا الشيء هذا، الاحياء المهمشه واللي هي العداله والتنميه ما جابش فيها اصوات، ماشي ما جابت اصوات يعني قليله. هذه الاحياء يعني في القصر الكبير تعرف العقاب تتعاقب. ذكرتوا في الاحياء ولا من بين الاحياء اللي ذكرتوا عزيب الرفاعي، دوار زبيده، حي وليد حميد، بلاد الصرصري. الى استثنينا حنا بلاد الصرصري اللي كانت في المدار الحضاري، باقي الاحياء عاد التحقت مؤخرا بالمدار الحضاري. واش كتشوف بان مده كافيه بالنسبه للمجلس البلدي انه يصلح هذه الاحياء، اللي يصلح البنيه التحتيه ديالو، يأهلها؟ انا تنعرف على ان هذه مسائل ماشي سهله، انا انسان واقعي، هذه مسائل ماشي سهله، ولكن واحد الوقت كنا تنسمعوا ملي كانت تتوقع الفيضان في القصر الكبير فتلقى رئيس المجلس البلدي، تلقى المنتخبين كلشي تينكب وتيشوفوا حل لديك الاشكاليه هذيك. فاليوم ما كاين حتى شي واحد تيطلع لك، بل المنتخبون تيطلعوا وتينبهوا وما تيسمعوا حتى شي واحد. انا ما تنقولش على ان المجلس البلدي غتكون عنده العصا ديال سليمان وغادي يجي وغادي يحل المشكل ديال زبيده، ولكن كاين المشكل اللي قادر يحلو المجلس البلدي، ولكن المجلس البلدي تيتغاضى، اما تيتغاضى يا اما هاد الناس هادو وقيله تنظن ما بقات عندهم غير على هذه المدينه هذه. السي احمد بكور رئيس المجلس البلدي عبر مجموعه من المنابر من بينهم موقع البي جي دي وجريده المساء، رد على البيان ديالكم وقال ان هذا الشيء هذا مجرد اكاذيب. ايوا انا تنعتقد على ان الشمس ما تتغطاش بالغربال، وعلى ان هذا البيان هذا النقاط اللي فيه على انكم حتى انتم مقتنعين به والساكنه مقتنعين، وحتى الاخوان ديال البي جي دي تلاقيت مع عدد الاخوان مقتنعين بهذه النقاط هذو وبهذه المشاكل اللي ذكر البيان. ولكن السي سعيد يمكن حيت هو مشى للرباط ما بقاش يدوز في حي السلام وما يدوزش في المدينه وما تعرفش المشاكل ديال الساكنه، يمكن تعطيوه شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. تتبان له شاب محمد الخامس الحسن الثاني تيقيم فيه في الرباط، يبان له هو القصر الكبير هو حي السلام. ما ننسى على ان حي السلام تعرف واحد الحاله اللي هي خطيره جدا، فالازبال في كل حي، الواد الحار في كل حي، ما سميتو القواتس وطرطوش هذاك الشيء كله خارج الشارع. كذلك كاين مشاكل اخرى هي العمليه ديال الاناره العموميه. الجوج الاحياء ديال حي السلام هما كلهم اذا لقيتي ثلاثه ديال البلاط الشعبي غتلقى 12 طافين. والسي سعيد كان في عوض ما يرد بهذه الاكاذيب واللي القصر الكبير كله تنادي بهذه المشاكل هذه كله، لان الحي ديال السلام او المدينه ما كاينش اللي ما تيدوش منه، اما تيتقضى اما عنده عائله، كلشي تيقول الله من هذا المنكر. الا كان هو بوحده السي سعيد هو اللي تيبان له هذا الشيء اكاذيب وحمله انتخابيه قبل الاوان، هذاك الشيء شغله. وكما جاء على لسان السيد الرئيس في الجريده ديال المساء على ان المحطه القادمه شبه مشبوهه، فاحنا نطلبوا من السيد الرئيس وحنا نشهدوا له يجيب العدول ويملك القصر الكبير وحنا ما عندنا اشكال. الا كان السي سعيد السيد رئيس المجلس البلدي ولد القصر الكبير وولد هذه المدينه وولد عائله شعبيه وموظف بسيط، والناس ديال القصر الكبير وصلوا لهذه المناصب العليا كامله وتنكر لهم وتقول هذا الشيء اكاذيب، فلا حول ولا قوه الا بالله. سي سعيد قال في نفس الرد بان المشاريع ديال العداله والتنميه ترعى بالخصوم. سي بكور واش نتوما مرعوبين؟ نتوما خايفين؟ الحقيقه مرعوبين، لانه ولله الحمد شفنا التجربه في وسط المدينه، وشفنا المعامل وشفنا الشركات وشفنا التشغيل ديال الشباب والمدينه بخير وسميتو ولوتوت دخلت للمدينه، يعني الامور الحمد لله
ديال الحزب المسير يعني ممتازه، وهذا هو اللي يعني في الحقيقه مرعوبين ومخلوعين، وهذا من طبيعه الحال هو اللي غادي يعطي الحسم ديال الحزب المسير في الانتخابات وفي المحطات القادمه.